كانت كتشد السودانيه، كانت كديرها ليا في فمي، ياك، وكتحطني قدام المرايه، ياك، باش نشوف راسي كنتعذب، وكتحل ليا الماء وما نقدرش نقيسو باش نتشوط مزيان ونشوف الماء اللي يقدر يبردني، ولكن ما نقدرش نقيسو. So كنبقى بحال هكاك كنتعذب، فمي كامل، partout partout. هادي ما عقلتش شحال كان عندي في العمر، ولكن هادي vraiment personnel. هادشي كامل اللي كنقول لكم vraiment personnel، وما عمرني ما كان كيسحب ليا غادي نبارطاجيه، لكن انا عارفه بلي كاينين البنات اللي داز عليهم vraiment ما اكثر وما لاقيينش اللي يوقف معاهم، ما لقاوش اللي يدافع عليهم، ما قلت شي حاجه. So انا هادشي علاش كنبارطاجي. انا ما فضحت حد، ما قلت لحد، انا كنعاود شنو وقع ليا انا شنو وقع ليا، انا شنو دار ليا، انا ما عقلتش شحال كان عندي في العمارة. ولكن حصلتني واحد النهار انه تحسنت ديك البلاصة، ياك، وكانت اول مرة نديرها. مسألة ديال النقا، ياك، مسألة ديال النقا، حيت ما قديتش نبقى بديك الحالة، ما قديتش انه الشعر يكون تما ومن من من ما نغازيهش. شداتني هي دابا، خداتها بديك الطريقة ديال انه غادي نخرج انا الطريق، غادي نخرج من الطريق، ما غاديش غادي تزرت and انا وليت قه، ياك. بعدا هاد الكلمة هادي ديال قه، باش ما نخسرش انا الهضرة هنايا، كانت كتقولها لي منين انا يلا حليت عينيا، منين حليت عينيا وانا كنسمعها. So كنت انا ملي كنت صغيرة، كنبقى ما فهماش المعنى ديالها، وكنت قبل ما ننعس كنبكي بالسوايع على ديك الكلمة، حيت كنقول انا قه، انا طيط، وانا بنت ما مزياناش، و vraiment فهمتي I disappointed them، حيت كنقول انا ما مزياناش وما عرفتش كيفاش ندير انا نبدل من راسي، و غادي نبقى ديما disappointment to them. نرجعوا لسميتو، نرجعوا لسميتو، سميتو كما قلت لكم، كنت حسنت، حصلاتني، شداتني، درت ليا السودانية تما، درت ليا السودانية تما وخلاتني كنتشوط باش نتربى، باش نتعلم انه نشيفي. انا كنت مازال صغيرة، كنت باغا غير انه نكون نقية، كنت باغا غير I don't know, it's basic.